كان يا مكان في قديم الزمان، في بلاد بعيدة أين القصور والوديان، يحكمها سلطان له قصرا يطل على الغابة والبستان. وذات مساء صاف مليء بالأنفاس جلس مع زوجته يتبادلان الأحاديث والابتسامات، فرأى رجلاً فقيراً مع زوجته يحملان الحطب، وأطفالهما يمرحون في لعب، قلوبهم مسرورة رغم الفقر والجوع، ووجوههم مضيئة رغم البؤس والخضوع. قال السلطان مغروراً في كبرياء: ما أغرب أمرهم، يعيشون في شقاء ومع ذلك يضحكون وكأنهم في رخاء. ليتني ما تزوجت، لكان حالي في ثراء. فأجابته السلطانة بحكمة ووقار: ومن يدريك يا مولاي بما تخفيه الأقدار؟ ربما لولا زواجي بك ما صرت سلطانا تهاب بين الكبار. الدنيا دل، يوم تضحكك الأقدار ويوم تبكيك بلا إنجار. فغضب السلطان واسود وجهه وقال في قسوة عمياء: اخرجي من قصري وحياتي، فلست أريدك بعد اليوم في أرضي ولا في سمائي. خرجت السلطانة مرفوعة الرأس، لا تحمل ذهبا ولا ألماس. تجونت وبحثت بين الناس حتى بلغت كوخ الحطاب الفقير. طرقت الباب وقالت في صوت أسير: أنا غريبة تائهة بين الدروب، هل تؤونني بين القلوب؟ فتحوا لها الباب بالترحاب واقتسموا معها اللقمة بلا حساب. ومنذ تلك اللحظة تغير المسار، وجعل الله من المحنة بداية إعمار. كان الحطاب يذهب في الصباح الباكر يجمع الحطب، ويرجع للسوق في عجل، يبيع ما جمع ويشتري قمحاً للزوجة والأولاد، فيأكلون القمح دون طبخه ليسدوا الجوع. لاحظت السلطانة ذلك فقالت للزوجة: لم لا تطحنيه أحسن؟ فعلمتهم كيف يصنعون من القمح روينة يطبخونها وسميداً يخبزونه. فامتلأت البطون بعد أن كانت المعيشة شحيحة، وبذكائها خبأت من القوت النصف. وبعد عدة أيام امتلأ كيس من القمح فأعطته للحطاب كي يبيعه، حتى يشتري حماراً يقوي السعي ويعين الجهود. وفي أحد الأيام خرج الحطاب كعادته إلى الغابة، فإذا به يرى رجلين يحفران في التراب، يلتفتان يمنة ويسرى كأنهما يخشيان العيون والرقاب. فاقترب منهما وقال: السلام عليكما، أترغبان في عون أو مساعدة؟ قالا: لا حاجة لنا بمعونتك، ولكن بعتنا حمارك أعطيناك ثمنه مضاعفاً وربحت مرتين. فرح الحطاب وقال في نفسه: أبيع الحمار وأشتري 2، فتتضاعف المنفعة ويزداد الرزق واليقين. فباعه ورجع إلى بيته مسروراً، وقص على زوجته وزوجة السلطان ما جرى، وقد امتلأ قلبه فرحاً وهناء. لكن الحقيقة كانت أمراً خطيراً، فالرجلان كانا يبحثان عن كنز دفين. فلما استخرجاه من جوف البئر خرج عليهم خادم البئر فصرعهم في الحال.